هنا صوت حزب النهضة الإريتري. هنا صوت حزب النهضة الإريتري. هنا صوت حزب النهضة الإريتري. صوت حزب النهضة الإريتري من أجل إسقاط نظام الهكتف الشمولي وتعريته وإحلال البديل الديمقراطي الملبي لتطلعات شعبنا. هنا صوت حزب النهضة الإريتري. كما يعبر عن معاناة المستضعفين من أبناء شعبنا الإريتري. مستمعينا الأعزاء في كل مكان، أعضاء ومؤيدي حزب النهضة الإريتري أينما كنتم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من القسم العربي في إذاعة صوت حزب النهضة الإريتري، صوت النضال المستمر حتى تحقيق أهداف شعبنا في العدالة والديمقراطية، نهب بكل مواطن إريتري حر في داخل إريتريا أو خارجها أن يكون قلعة حصينة في التصدي والصمود، وصوتا مدويا بالحق في وجه عصابات النظام الدكتاتوري الإريتري الذي يعبث بمستقبل شعبنا وأرضنا. القسم العربي في إذاعة صوت حزب النهضة الإريتري، منبر الحزب وصوت المستضعفين من أبناء شعبنا، يأتيكم في أيام الاثنين والجمعة باللغة العربية، وكذلك أيام الثلاثاء والخميس باللغة التجرينية من كل أسبوع من إعداد مكتب إعلام الحزب. تتابعون أولى فقرات بثنا اليوم الجمعة 17 من أغسطس 2018، النشرة الإخبارية، ثم تليها دائما فقرات من التقارير والتعليقات واللقاءات السياسية التي تسلط الضوء على مجريات الأحداث في داخل إريتريا وخارجها، وكذلك التطورات الداخلية لحزب النهضة الإريتري. وقتا طيبا وسعيدا نتمناه لكم مستمعينا الأعزاء أينما كنتم مع فقرات بث القسم العربي في إذاعة صوت حزب النهضة الإريتري. أما الآن ندعوكم لمتابعة نشرة الأخبار، وهذه عناوينها. رئيس وزراء إثيوبيا أبي أحمد يدعو لإنهاء أعمال العنف بإقليم الصومال الإثيوبي سريعا. بيان حول العلاقات الأخوية، إريتريا والصومال وقعتا اتفاقا في مجالات عدة. وزير خارجية إريتريا إلى أديس أبابا في ثالث زيارة منذ يوليو الماضي. بعد زيارة خاطفة لإريتريا، وزير الخارجية السعودي يصل إثيوبيا في زيارة مماثلة. المهندس عبد السلام حبيب في ذمة الله. كانت هذه عناوين النشرة، وتتابعون تفاصيلها عقب هذا الفاصل القصير من صوت حزب النهضة الإريتري. أهلا بكم مرة أخرى مستمعينا الكرام في صوت حزب النهضة الإريتري، وإليكم نشرة الأخبار. وقعت إريتريا والصومال في 30 من يوليو 2018 في أسمرة اتفاقا لإقامة علاقات دبلوماسية وتبادل السفراء وفق ما أعلنت الحكومة الإريترية في بيان. وجاء في الاتفاق بعنوان بيان حول العلاقات الأخوية إن البلدين سيقيمان علاقات دبلوماسية وسيتبادلان السفراء. وقد وقعه الرئيس الإريتري إسياس أفورقي ونظيره الصومالي محمد عبد الله محمد. وتأتي زيارة الرئيس الصومالي التي استغرقت 3 أيام بعد تقارب بين إريتريا وإثيوبيا، تجلى في توقيع إعلان مشترك في 9 من يوليو الماضي أنهى نحو عقدين من حال الحرب بين البلدين منذ نزاعهما الأخير بين 98 و900 ألف و2000. وكانت الصومال حليفة لإريتريا عبر نشر قوات للتصدي للمتمردين الشباب. وطلبت إثيوبيا رسميا من الأمم المتحدة رفع العقوبات عن إريتريا. ولمح الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتاريس إلى أن هذه العقوبات قد لا تكون مبررة بعد اليوم. وجاء في البيان أن إريتريا تدعم بقوة الاستقلال السياسي للصومال وسيادتها ووحدة أراضيها وجهود شعبها وحكومتها من أجل استعادة مكانتها وتحقيق تطلعات شعبها.
وصل وزير الخارجية السعودي عادل الجبير في 9 من أغسطس 2018 إلى العاصمة الأثيوبية أديس أبابا على رأس وفد قادما من إريتريا، وكان في استقبال الجبير في مطار بولي الدولي نظيره الأثيوبي ورقاني جابيو. بعد ذلك التقى الجبير بفخامة رئيس الوزراء الأثيوبي الدكتور أبي أحمد في مكتبه. وأفاد التلفزيون الأثيوبي الرسمي إن اللقاء تناول العلاقات الثنائية وقضايا إقليمية ذات اهتمام مشترك دون تفاصيل. يذكر أن وزير الخارجية السعودي سلم خلال زيارته الخاطفة إلى أسمرة رسالة من عاهل البلاد الملك سلمان بن عبد العزيز لرأس النظام الإريتري إسياس أفورقي. ونقل وزير الخارجية السعودي خلال الاستقبال تحيات خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود والأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز ولي العهد، فيما حمل رأس النظام الإريتري تحياته وتقديره لخادم الحرمين الشريفين وولي العهد وحكومة وشعب المملكة العربية السعودية. وجرى خلال اللقاء استعراض العلاقات الثنائية بين المملكة ودولة إريتريا وسبل تعزيزها في المجالات كافة بما يخدم تطلعات البلدين الصديقين، بالإضافة إلى بحث مستجدات الأحداث الإقليمية والدولية والموضوعات ذات الاهتمام المشترك. وأضاف موقع فيتو جيت نقلا عن وكالات إن رأس النظام الإريتري أقام مأدبة غداء على شرف وزير الخارجية والوفد المرافق. حضر لقاء الطرفين وزير الدولة لشؤون الدول الأفريقية أحمد بن عبد العزيز قطان ومدير عام مكتب وزير الخارجية السفير خالد بن مساعد العنقري والقائم بأعمال سفارة المملكة لدى دولة إريتريا دكتور عبد الله الشريف. وصل وفد إريتري برئاسة وزير الخارجية عثمان صالح في 10 من أغسطس 2018 إلى العاصمة الأثيوبية أديس أبابا في زيارة هي الثالثة من نوعها منذ عودة العلاقات الأثيوبية الإريترية في يوليو الماضي. ومن المتوقع أن يكون قد أجرى الوفد الإريتري لقاءات مع مسؤولين أثيوبيين رفيعي المستوى لبحث العلاقات الثنائية والتعاون الاقتصادي بين البلدين. وأضافت العين الإخبارية أن الزيارة تأتي عقب اتفاق تاريخي بين إثيوبيا وإريتريا وتوقيعهما على إعلان سلام وصداقة في 9 من يوليو الماضي بالعاصمة الإريترية أسمرة، تم بموجبه تطبيع العلاقات بالكامل وفتح السفارات وتطوير موانئ واستئناف رحلات الطيران في بوادر ملموسة على التقارب الذي أنهى عداء استمر 20 عاما. يذكر أن إعلان 9 من يوليو الماضي أنهى رسميا واحدة من أطول المواجهات العسكرية في إفريقيا والتي زعزعت الاستقرار في المنطقة ودفعت الحكومتين إلى ضخ أموال طائلة من ميزانيتهما للإنفاق على الأمن والقوات. واستأنفت الخطوط الجوية الأثيوبية في 18 من يوليو الماضي رسميا أول رحلة تجارية من إثيوبيا إلى العاصمة الإريترية أسمرة للمرة الأولى منذ 20 عاما بعد انقطاع العلاقات بين البلدين عقب اندلاع الحرب بينهما في عام 1998 وانتهت عام 2000. وجاءت هذه الخطوة عقب اختتام الرئيس الإريتري إسياس أفورقي زيارته التاريخية لإثيوبيا التي استمرت 3 أيام أنهى بها قطيعة دامت نحو عقدين بين البلدين، وعاد خلالها افتتاح سفارة بلاده بأديس أبابا. وحطت في 4 من أغسطس 2018 طائرة الخطوط الجوية الإريترية بمطار أديس أبابا، وذلك للمرة الأولى منذ 20 عاما بعد انقطاع للعلاقات بين إثيوبيا وإريتريا عقب اندلاع الحرب بينهما عام 98 و900 و1000. وترأس وزير النقل والاتصالات الإريتري تسفى سلاسي برهاني وفد بلاده الذي وصل إلى إثيوبيا على متن الطائرة التي أقلت أيضا عددا من رجال الأعمال والفنانين والأدباء. وكان في استقبالها بمطار أديس أبابا وزيرة الدولة للشؤون الخارجية الإثيوبية هيرود زماني إلى جانب حشد كبير من المواطنين.
استنكر رئيس الوزراء الإثيوبي أبي أحمد على أعمال العنف وتدمير الممتلكات التي شهدتها إقليم الصومال الإثيوبي أوغادين شرقي البلاد منذ 4 أغسطس 2018 داعيا إلى إنهائها سريعا. وقال أبي أحمد إن أعمال العنف وتدمير الممتلكات التي شهدتها مدينتي ديرداوا وجيجيغا أمر يؤسف له، ويشهد إقليم الصومال الإثيوبي منذ 4 أغسطس 2018 أعمال عنف على خلفية خروج قطاع واسع من المواطنين مطالبين بتنحي حاكم الإقليم عبدي عمر. وفي 6 أغسطس أمرت الحكومة الإثيوبية الجيش والشرطة الفيدرالية بالتدخل السريع في إقليم الصومال الإثيوبي للتصدي لأعمال العنف. وقال المتحدث باسم الحكومة الإثيوبية أحمد شيدي في تصريح صحفي أن الحكومة أصدرت أوامر للجيش والشرطة الفيدرالية بالتدخل في الإقليم لاستعادة الاستقرار وحفظ الأمن والنظام الدستوري. وأضافت قناة المنار اللبنانية نقلا عن وكالة أنباء الأناضول إن المتحدث باسم الحكومة الإثيوبية أحمد شيدي أضاف إن الأمر جاء بناء على طلب من الإقليم بتدخل الحكومة الفيدرالية عقب اندلاع أعمال عنف وشغب دون مزيد من التفاصيل. وبين أن القوات التي ستدخل إقليم الصومال ستبدأ عملياتها فورا بعد صدور الأوامر لها. وشدد المتحدث على أن المتورطين في أعمال العنف والتخريب بالإقليم سيواجهون العدالة. انتقل إلى رحمة الله في 29 يوليو 2018 المهندس عبد السلام حبيب بعد حياة حافلة لخدمة أبناء وطنه عامة وقوميته بشكل خاص. الفقيد من مواليد مدينة كرن عام 1937 درس فيها المرحلة الدراسية بتفوق له لدراسة الهندسة المدنية بجامعة أديس أبابا. عمل الفقيد في الرياض بالمملكة العربية السعودية وكان من قادة المجتمع الجبرتي ورئيس جاليتها. عاد إلى بلاده للمطالبة بتسمية الجبرتة كقومية أسوة ببقية القوميات، مما دفع سلطات النظام القمعي الإريتري الأمنية لاعتقاله ورفيقه لمدة 3 سنوات بين المعتقل والإقامة الجبرية بمنزله. وأضاف موقع أدوليس الإريتري المستقل إن الفقيد المهندس عبد السلام حبيب كان من الشخصيات الإريترية البارزة والحكيمة والمدافعة عن الحقوق الأساسية للمواطن الإريتري لكي يعيش بكرامة حسب عارفيه من الجالية الجبرتية بمدينة ميلبورن الأسترالية. هاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية حيث عاش بمدينة فينكس بولاية أريزونا حيث رحل رحمه الله رحمة واسعة وألهم أهله وأولاده الصبر وحسن العزاء. إنا لله وإنا إليه راجعون. بنهاية هذا الخبر مستمعينا الكرام نصل بكم إلى ختام نشرتنا قدمناها لكم من صوت حزب النهضة الإريتري. لاي مبسعادة سيد حابن زرقا مريد زابهت تسفرا تأمر كتهكن بتزق تغتكون نقيلة إيترا. لاي مبسعادة سيد حابن زبغلا مريد زابهت تسفرا نايدغن البحري ساقر كابت صعر تركب سكتي إيترا. نجدد لكم التحية مستمعين الأعزاء من القسم العربي في صوت التحالف الديمقراطي. نجدد لكم التحية مستمعينا الأعزاء من القسم العربي في صوت حزب النهضة الإريتري. وفيما يلي تتابعون تقريرا نشرته وكالة الأنباء الليبية تحت عنوان المركز الدولي للدراسات الاستراتيجية يشيد باتفاق المصالحة بين إريتريا وإثيوبيا الذي أنهى نزاعا دام ل20 سنة. رحب المركز الدولي للدراسات الاستراتيجية المختص بالشأن الإفريقي باتفاق المصالحة الذي تم بالعاصمة الإماراتية أبو ظبي بين إريتريا وإثيوبيا برعاية الشيخ محمد بن زايد آل نهيان، والذي تم خلاله
توقيع اتفاق المصالحة منهيا معه حقبة من النزاع المسلح والاضطراب الدبلوماسي بين الدولتين الجارتين دامت 20 سنة. المستشار عبد المنعم بوصفيطة رئيس المركز الدولي للدراسات الاستراتيجية المختص بالشأن الإفريقي أشاد بالدور الذي لعبه الشيخ محمد بن زايد للوصول بهذا الاتفاق إلى شكله النهائي. وقال بوصفيطة في تصريح لوكالة الأنباء الليبية إن الخلاف بين البلدين الشقيقين بدأ منذ 20 عاما بنشوب حرب على الحدود بين البلدين سنة 98 و900 و1000 استمرت حتى عام 2000، ونتج عنه احتلال إثيوبيا لبعض المدن المتنازع عليها وحدود مدينتي بادومي وصرونا. وأضاف أن إثيوبيا فشلت في اكتساب نقطة وصول إلى البحر الأحمر مما تسبب في تشرد الكثيرين حتى جاءت اتفاقية الجزائر والتي وقعت بين الطرفين في 12 من ديسمبر عام 2000 وصدور قرار مجلس الأمن لاحقا رقم 1640 في 23 من نوفمبر 2005. وأشار إلى أنه وبحسب الحكم الصادر عن اللجنة الدولية في لاهاي فقط انتهكت إريتريا القانون الدولي وأشعلت فتيل الحرب بقذفها إثيوبيا، وفي نهاية الحرب سيطرت إثيوبيا على جميع الأراضي المتنازع عليها وتقدمت داخل الأراضي الإريترية. كما نوه السيد عبد المنعم بوصفيطة إلى أن تلك الفترة شهدت العديد من المناوشات والاختراقات بين الطرفين أدت كل مرة إلى صدور قرار ما من جهة ما، إلى حين تأسست لجنة الحدود الإريترية الإثيوبية من قبل الأمم المتحدة والتي ضمت المنطقة المتنازع عليها إلى إريتريا والتي لم تسلمها إثيوبيا فيما بعد. وأوضح أنه وكردة فعل منها رفضت إريتريا مقابلة المبعوث الخاص للأمين العام للأمم المتحدة حينها وهو وزير الخارجية الكندي السابق السيد لويد إكثورثي، وفرضت حظر جوي على تحليق طائرات بعثة الأمم المتحدة العمودية منذ 5 من أكتوبر 2005 دون إبداء أي مبررات لاتخاذ القرار. وقال بوصفيطة إن هذا الأمر سبب استياء كل من الأمين العام للأمم المتحدة ومجلس الأمن الدولي، وطالبوا إريتريا بالتراجع عن القرار إلا إنها أصرت على موقفها الرافض للرجوع عن القرار. وأكد أن الخطوة التي كانت أكثر تعقيدا هي حينما أصدرت الحكومة الإريترية وبنفس الفترة قرارا بطرد أعضاء بعثة الأمم المتحدة من يحملون الجنسيات الأمريكية بالدرجة الأولى والكندية والأوروبية كافة والروسية أيضا، ومغادرة البلاد خلال فترة أقصاها 10 أيام فقط. وأشار إلى أنه رغم مناشدة الأمين العام للأمم المتحدة ومجلس الأمن الدولي عبر بيانه الصادر في 7 من ديسمبر سنة 2005 والذي اعتبر القرار خطوة غير مقبولة، ظلت إريتريا في موقفها الرافض للرجوع عن القرار وطالبت إثيوبيا بسحب مواطنيها من كل الأراضي الإريترية بشكل فوري وبدون أي نقاش. تاريخيا أكد بوصفيطة أن إثيوبيا لها علاقة مباشرة بجيبوتي وأيضا بالصومال، ولها علاقة مباشرة بإريتريا كونها جارة، وأن البحر الأحمر هو بيت القصيد ويمثلون منطقة مهمة بالقرن الإفريقي، خصوصا أن إريتريا أمامها 26 جزيرة، وهذه الجزر استخدمت من قبل قوة خارجية في وقت من الأوقات، لافتا إلى أن إسرائيل والولايات المتحدة الأمريكية كانتا منذ عام 45 و900 و1000 باتفاق مع الإمبراطور الإثيوبي الملك هايلي سلاسي، حيث وعدت أمريكا بإصدار قرار من الأمم المتحدة ببقاء إثيوبيا وإريتريا كوحدة واحدة، وهذا غاية في البساطة بالنسبة لهم. بالمقابل أن تسمح إثيوبيا باستخدام مناطق قواعد عسكرية تطل على البحر الأحمر وتشرف على الحركة البحرية والسياسية والاقتصادية
الاقتصادية وغيرها، وخصوصا أن أثيوبيا ليس لها أي سواحل على البحر الأحمر، فالأمر مهم جدا بإبقاء إريتريا تابعة لها. وأشاد بوسفيطة بشعوب هاتين الدولتين قائلا: بحكم معرفتي بهم فإن هذه الدول غنية جدا بالأبناء الوطنيين والصادقين في حب الوطن والدفاع عنه وعن مصالحه، ولا يقبل أبدا بالمساومة على أوطانهم، معتبرا أن دولة الإمارات العربية المتحدة لعبت دورا كبيرا وهاما بإجرائها لمراسم توقيع اتفاق الصلح النهائي بين إريتريا وإثيوبيا بأبو ظبي، لافتا إلى أن هذا الأمر نال رضا وقبول معظم القادة الأفارقة. وتساءل بوسفيطة عن دور المعارضة بعد الصلح، لافتا إلى أن الداعم الوحيد للمعارضة الإريترية هو إثيوبيا، مؤكدا أن المعارضة الإثيوبية وضعها أفضل نسبيا بعد الانفتاح في إثيوبيا لاستطاعتها العودة إلى بلادها. وأشار إلى أن المعارضة الإريترية هي من تواجه مشكلة حقيقية للتطور السياسي بإريتريا، كما حدث بإثيوبيا لا وجود لصحافة مستقلة وعدم الاعتراف بالمعارضة وعدم قبول الرأي الآخر. وفي الختام قال المستشار بوسفيطة المختص بالشأن الإفريقي: أتمنى من الله بأن يعم الأمن والسلام على كافة الشعوب الأفريقية، كما اقترح بأن يكون هناك قوة صناعية عسكرية إفريقية بين مصر وكل الدول الأفريقية، قائلا إن ثقتي كبيرة جدا بمصر لما تمتلكه من خبرة وقدرة وإمكانات في هذا المجال، والدليل هو تطورها وتقدمها في جميع الأصعدة. وأضاف: علينا أن نحل كل الخلافات بيننا حتى يتحقق هذا الحلم، لأن كل الدول الأفريقية تتمنى الازدهار الاقتصادي والمالي والتواصل التجاري بين دول القارة، وليس الحروب وما يأتي من وراء الحروب، وهي الانهيار الاقتصادي بالدرجة الأولى وتوابعه، وهو ما نشهده اليوم للأسف الشديد ببلدي الحبيب ليبيا. وخص بالشكر والتقدير والاحترام الخاص لمعالي رئيس الوزراء الإثيوبي فخامة أبي أحمد الذي ليس له مثيل بكافة دول القارة، خصوصا في الوقت الراهن، لما يتمتع به من خلق طيب كما وصفه بوسفيطة. مستمعي صوت حزب النهضة الإريتري، يمكنكم إرسال آرائكم ومقترحاتكم على العنوان التالي: anp.medias@gmail.com. كما يسعدنا مستمعينا الأعزاء أن نرد على كل مقترحاتكم واستفساراتكم بكل اهتمام وتقدير. مستمعينا الأعزاء في كل مكان، متابعي برامج صوت حزب النهضة الإريتري، بنهاية هذه الفقرة نصل وإياكم إلى ختام برامجنا التي عديناها لكم من إعلام حزب النهضة الإريتري لهذا اليوم. مستمعينا الأعزاء، إلى أن نلتقيكم في برنامجنا القادم، نترككم في رعاية الله وحفظه. هنا صوت حزب النهضة الإريتري، هنا صوت حزب النهضة الإريتري، هنا صوت حزب النهضة الإريتري.